تعلمت هذه الفترة، تعلمت كما نقولوا عرفت شا كاين هذه الدنيا، parce que انا كنت نلعب كنتش على بالي كيف كنت. دروك عرفت شكون صاحبك، شكون اللي يبغيك، شكون ما يبغيكش، فاهم؟ كاين لقيت ناس مورايا يبغوني، لقيت والديا اللي عاونوني بزاف. ضمن هاد المحنة اللي طحت فيها ان شاء الله ما تعاودش تولي. même هادو les jeunes يديروها عبره عبره باش ما يطيحوش فيها اللي طحت فيها انا. كيما نقولوا même قضية تاعي، كاين شحال من واحد كيما les jeunes صغار هادو منا يقوني يتصوروا معايا، يسمعوا يقولوا لي ماذا بينا ولدي يخرج كيفك منا، ça fait plaisir. même هادي moral كان يطلع لي انا كي نشوف ناس هكا يبغوني وكاع، toujours moral يطلع لي، toujours درت في راسي بلي غادي نولي وان شاء الله بقوة ان شاء الله. ضمن انا les entraînements كي بديت الحمد لله، هاد العقوبة كي جاتني كنت عندي volonté، بديت نتريني وحسيت روحي اللي غادي نبدا نلعب. نقول باللي تفكرت الايامات هادوك اللي كنت نتريني فيهم وكاع، الحمد لله هادو الايامات فكروني بالاخر، كيما هكا راني motivé باش نرجع ونعاود نولي نتريني مع صحابي وكاع. توحشت هذوك الايامات شوية تاع نوض صباح كابا وكاع؟ توحش هادوك الايامات، نوض صباح نتقهوى نبات كابا نروح نتريني في ستاد. ان شاء الله هاد الايامات ان شاء الله بالارادة وكاع ان شاء الله. بدينا تدريبات يعني مده 10 اشهر. ما يخفى انه كان صعب كثير باش اللاعب يوسف يندمج ويعاود يرجع للتدريبات لانه كانت صعبة. ويعني احنا تكلمنا معاه بحضور يعني دكتور اختصاصي في بسيكولوجيا الرياضية لصديقي، وتكلمنا معاه ومع الاب ديالو، عملنا عده حصص والحمد لله يعني لقيناه تواجب وعنده قدرات وامكانيات كبيرة، وكما نقولوا il est fort de caractère. هذا الشيء اللي سهلنا باش يعاود يرجع للتدريبات اللياقة البدنية. كان عنده اراده وحب يرجع مستوى عالي. احنا واش عملنا معاه؟ انا يعني عملنا معاه برنامج تدريبي خاص على مدى البعيد، اللي كانت حجم التدريب كان يتدرب في الاسابيع الاولى كان يتدرب 50 دقيقة ساعة. الحمد لله تشوفوا لحقنا وين ندربوا مرتين في اليوم، وين لحقنا 3 ساعات، 3 ساعات ونصف. وهذه يعني بإرادته وقناعته وحب يلحق المستوى العالي. وما يخفى لكمش انه هذا الرياضي هذايا يعني ولد الجزائر، وان شاء الله رانا معاه. الحمد لله انا كي نتمشى في الطريق عندنا جو عندي دراري صغار يتصوروا معايا، الحمد لله هذه المحبة تاعهم هي اللي عطاتني الارادة وكاع. ضمن هذيك الحاجة اللي غلطه درتها تاع الصغر، mais الحمد لله نقول هادو الزوز وهادو الاخر ما يفوتوش على هاد الغلطة اللي درتها انايا باش نكون exemple. ان شاء الله راني نقول لهم زعما ترينو خدموا، parce que انا باش لعبت هكا تاني خدمت كنت صغير وترينيت وكاع. ان شاء الله هادو الصغار هادو الكبار اللي حبوني وكاع انا تاني نحبهم، وان شاء الله ربي معاهم، وان شاء الله قادرين يوصلوا اكثر من اللي الاخر وما يطيحش في هذه الغلطة اللي طحت فيها انا. تسمى كبرت normal في quartier normal، قال لي non en famille. mais انا كنت نلعب في لامسيون، كان عندي 16 ans رحت للبرج senior، لعبت عام تماك، عاود وليت لامسيون، من لامسيون 19 رحت الترجي. ça veut dire انا ما طلعتش direct هكا، خدمت ترينيت تعبت باش وصلت لهذا ال niveau. Bien sûr النصيحة تاعي انا فت عليها وكاع، surtout l'entourage، لازم الواحد يدير على والديه وعلى صحابه اللي يبغوه وكاع، parce que الشهرة شهرة تاني واعرة وكاع، يجو ناس يدوك بلايص الاخر. كيفي انا ال problème اللي صرالي كيما هاك، mais c'est bon الحمد لله، دروك راني واعي بالمسؤولية وعلى بالي كاع شا كاين. ان شاء الله هاد الغلطة اللي درتها ان شاء الله كاع ما تعاودش. لا، انا ما ندمتش كي وليت الجزائر، parce que وليت باش نلعب في l'équipe nationale. الحمد لله العودة تاعي كي وليت رحت l'équipe nationale لعبت وكاع، même كي وليت l'USMA رحت finale Champions League، الشعبية تاعي تاني زادت الحمد لله. هادي تدخل في l'expérience تاعي، وان شاء الله من قدام ان شاء الله نزيد المستوى تاعي، ان شاء الله غادي يزيد نولي ان شاء الله في plafond، ونعاود نولي l'équipe nationale، نولي نلعب كيما كنت. شاء الله الحادثة هذيك كان سوء تفاهم. انا كنت في وهران وطاونا الاتحاد العاصمة، طاونا repos، تليفوني كان طافي، حتى واحد ما اتصل بيا. وانا l'équipe nationale ملي كنت catégorie jeune نلعب فيها، لعبت cadet، junior، espoir، jamais رديت l'équipe nationale. حتى عرضوا عليك في تونس باش تلعب مع تونس؟ حتى عرضوا عليا في تونس مع نبيل معلول و président، عرضوا عليا باش ندير جنسية تونسيه، قلت لهم لا بغا ما نلعبش في l'équipe nationale algérienne، ما نبدلش بلادي. ما انا كي كنت في l'Espérance ترجي كان عندي les contacts قطر، دراهم كبار وكاع. انا خيرت باش نولي للجزائر باش نلعب في l'équipe nationale براتب شي كيما هذاك، ثم ما كنتش نلعب انا على جال دراهم كبار ولا حاجة، parce que دراهم كبار قادر يبدلوا بنادم وكاع. الحمد لله انا نعاون قلالين ونبغي قلالي بزاف، هذا هو، هذه هي عقليتي. كاين الناس اللي ما يعرفونيش bien. انا سي بلايلي راه جاري وخويا ولد بلادي، ما نعرفهاش في الرياضة. انا يوسف كنا نتفرجوا عليه، c'est vrai يوسف كنا نعرفوه في مبادرة تاع خير، يروح يزور صحاب cancer، واحد انسان اعزب يبغي نزوجوه، انسان مريض ثاني باذن الله نعاونوا في عمليات. هذا كان يعاوننا مبادرة تاع خير، هذا كان حسنه جارية الله يبارك، كان يعاون الناس. وانا كما نقول لك نقدم كلمة للسي روراوة وسي الحاج اللي راه كيبونا الله يبارك، ويوسف ابن بار ماشي ابن عاق، راه كي ولده الله يبارك قسما بالله، ونطلب منه ربي يبارك لنا فيه والله يستراه ويبارك لنا في هذا الرجل ونعاودوا نشوفوه ان شاء الله. هذاك الراتب الحمد لله انا كنت نخدم على دارنا ووالدي la famille، même كيما نقولوا الحمد لله ما نهضروش على خير وكاع، mais كبرت قليل انا ودرت سكاني للدار الحمد لله عايشين bien. ضمن même كيما قلنا هذه الاخر هي ماشي l'affaire تاع الدراهم وكاع، قلت لك خلطه كي تمشى l'entourage مليح بينها تمشى نيشان. انا تبعت ناس مشي ال niveau تاعي، c'est pour ça صرالي هذاك problème. ان شاء الله هذا problème ما يتعاودش كاع. toujours مع عندي صحابي حمادة في وهران، الشيخ سليني، الشيخ خزرون، toujours هكا في وهران نروحوا عند صغار دراري صغار نديروا هادو مبادرات وكاع. ان شاء الله انا ماذا بيا هادو les jeunes هادو toujours زعما يتبعوني كيما نقولوا يترينوا ويوصلوا مستوى مليح. ماهيش كبيرة، ماهوش هذا un dealer اللي نقولوا حنايا هذا عنده trafiquant، هذا صعب، c'est une erreur de jeunesse، erreur de jeunesse. هذا ما كان، هذه هي اللي نظن هكذايا. ونظن باللي الا كان انا على حسب ما سمعت قالوا باللي وقيلا الطاس تواسع بقات au niveau تاع الفيدرالية تاعنا، ما بالك مازال الحاجة روراوه، ونعرفوه باللي انسان طيب وحاجه تاعنا ويبغونا، وانا ثاني نحييه بهذه المناسبة. كون دير في وجهنا في هذايا سيسبونديتوه، اسمحوا له، هذا واش نقول. انا الرسالة الحاج روراوة كيما ابي تاني، انا من بكري مع يبغيني ونحبه normal، ملي كنت cadet junior ما عندي حتى problème معاه parce que هو كيما ابويا. طلب الا انا غلطت، انا غلط، هو عارف بلي انا غلط يسامحني كيما ابويا هو. وهذه هي، وكاع المسؤولين بسوء تفاهم parce que انا ما عندي حتى problème مع حاجه.